السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير وتكونوا في اتم الصحة والعافية ان شاء الله. عيدكم مبارك سعيد ان شاء الله، ربي يعيدوا عليكم بالصحة والراحة وطول العمر باش تمنيتوا يا ربي نتوما والاهل ديالكم والاحباب ديالكم ان شاء الله. غبرت عليكم ولكن غير مع الدنيا، مع كان عندي الامتحان ومع المهم راكم عارفين الدنيا. فان شاء الله غادي تكون هذه البداية موفقة ان شاء الله باذن الله تعالى. وجيت نشارك معكم النهار ديال العيد، فنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. ما تنساونيش ب les likes والاشتراك اللي كان اول مرة يدخل القناة ديالي، وشكرا لكم بزاف. الله يحقق لكل واحد ما كيتمنى في خاطره. كما راني نشارك معكم دركينا القندوره اللي درت، اللي شريت الصباح ديال العيد. هادوك القنادر ديال 40 درهم، راكم عارفين القنادر ما كتخطى حتى بنت في العيد. وهنايا درنا التكبيرات ديال العيد بما انه ما صليناش في المصلى او في المسجد مع كورونا، يعني كان الحجر الصحي، يعني ضروري نصليو غير في البيت ديالنا. فعلاش لا حتى في البيت ندير واحد الجو ايماني، واحد الجو اللي فيه التكبيرات وفيه صلاة العيد. وما نسيناش كذلك حتى البخور ولا عود القماري، ما كيخطى حتى بيت في ليلة العيد او في الصباح ديال العيد. صافي مور ما عطرت الجو مشيت للسطح، فرشت تما صلينا. حسن كيكون الجو حسن في السطح. صلينا تما صلاة العيد، صليناها مع 7:45 حيت قالوا بلا الذبيحة خص تكون مع 8. وانتم قولوا لي قيساش ذبحتوا الاضحية ديالكم. وهذا هو الخروف ديالنا. كما عرفتوا هاد السنة كان الخرفان كانوا الثمن ديالهم غالي. وهنا درنا التكبيرات مع الوالد ديالي، التكبيرات ديال العيد ضروري من التصبيح في صباح العيد، الاجر والثواب وبنادم يحس بالعيد. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. فجعله غثاء نحوا. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. صافي كملنا صلاة، الله يتقبل. وصافي وذبح الوالد ديالي. صافي هنايا كما لاحظتوا بدينا كنسلخو، سلخو خوتي وكنت نعاونهم انا مرة. وبالنسبة هنايا ما دارت chalumeau باش شوطت الراس، ما كيشدش الوقت بزاف، وكذلك يعني كيشوط مخير حسن من الفاخر وحسن من اي حاجة. وصافي هنايا كنخرجوا الدواره او الكرشه، من بعد خدنا الفاخر ودرنا الكبده طيب. هادشي كاع اللي درنا يعني ما كيخلى منها حتى بيت في نهار العيد. والله لا يحرم كل واحد من الاضحية، الله يحسن العون اللي ما عندوش باش يشري، الله يكون في عونهم، والله يقدرنا باش نعرفوا هاد الناس ونعاونوهم حتى حنا. يعني الانسان ما يفرحش غير راسو، يحاول يفرح العائلات اللي ما عندهمش. وراه مي كتفرحي الواحد راه ربي كيعطيك واحد الراحة في القلب ديالك وواحد السعادة اكثر ما كتفرحي راسك. وهنايا من بعد درنا واحد السلطة ديال الروز دارها خويا، سلطة ديال الروز عادية بجلبانه، طون، مايونيز، وزوقنا بالبطاطا مسلوقة مع الزروديه او خيزو ومايونيز الفوق، زوقنا بمايونيز وكيتشوب والبيض مسلوق. ومور الغدا دارت تما البكبوكه، كتجي رائعة، احسن من الدواره او احسن من الكرشه. دارتها مع الحمص والداخل عمرتها بالروز، شوية ديال الزبيب، وكذلك الدواره قسمتها واحد شوية طريفات ودارتها حتى هي تما، ودارت كذلك حتى الحمص وجات رائعة. وما ما كتخيطهاش بالخيط، كدير غير ال cure-dent ديال السنين، غير دوك العمايد ديال السنين كتجمع بها هذيك البكبوكه. كما كتشاهدوا الداخل جات رائعة، المذاق روعه، الله يعطيها الصحة، جات معسله واكثر من رائعة. بنادم ملي كياكل الكبده ولا اخر كيقول راه ما غاديش كاع ناكل، صافي راه حتى العشية وناكل، ولكن غير كتصبري واحد شوية كيقيسك الجوع. المهم جات روعه. وهنا في المساء بعد العصر دينا اللحم عند الجزار باش يقطعو، احسن ما تقسميه في الدار، كالعظام ديالو كيتفتو، مهم الروينه. بصح ملي كدية للجزار كتعطيه 50 درهم ولا 70 درهم، حنا عطينا 70 درهم، فكيجيبه لك واجد وفي الساعة كيقطعو. صافي هنايا قسمناه، ديال القضبان درناه لراسو، ديال اللحم ديال ال côtelette درناه لراسو، المهم اي حاجة قسمناها لراسها وصافي، ودزينا في ال congélateur. وفي الليل درنا شوية ديال الضلوع او ال côtelette، شويناه في الفاخر وصافي. هذا هو النهار كامل ديال نهار العيد. ان شاء الله يكون نال الفيديو الاعجاب ديالكم. اللي كان اول مرة يدخل القناة ديالي ما تنساوش تضغطوا على زر ال like واشتراك الا كنتوا اول مرة تشوفوا القناة ديالي. والله يحقق لكل واحد ما كيتمنى في خاطره. وحتى الفيديو ان شاء الله الجاي غادي نسافر بزاف وغادي نشارك معكم اي حاجة درتها. وشكرا لكم بزاف على المتابعة، وفي امان الله وحفظه.